جولة مدينة FM في الأسواق المغربية، جولة تحسيسية كتزوركم في مختلف الأسواق المغربية، حوارات، إرشادات، لقاءات مع مسؤولين مباشرة من عين المكان. نتلاقاو نهار الاثنين 2 يوليوز 2018 مع 8:30 ديال الصباح بسوق 2 عين عودة جهة الرباط لاقنيطرة. تقدم لكم جولة مدينة FM في الأسواق المغربية برعاية مامدا. رجعنا لكم مستمعينا الكرام، اخواني الفلاحه، اخواتي الفلاحات، في هذا اللقاء المتواصل من خلال برنامجكم جوله في الاسواق المغربيه. ونذكركم بانكم كتسمعونا مباشره من سوق 2 عين عوده. وكيف سبق ذكرت بان اليوم غادي تكون حاضره معنا الاستاذه بديعه المزموم، مديره المكتب الجهوي للتعاضديه الفلاحيه المغربيه للتامين مامدا بمدينة الرباط، وأيضا السي المهدي الورديغي مدير المكتب الجهوي للتعاضدية الفلاحية المغربية للتأمين مامدا بمدينة التميرة. إذا مرحبا بكم، ونبدا ونرحب يعني كيف كنقولوا بالجنس اللطيف أستاذة بديعة، مرحبا بك معنا. ميرسي بوك، شكرا بزاف سي ركراكي. صباح الخير، صباح الخير للمستمعين ديال مدينة FM، وكنشكركم على الاستضافة. مرحبا. ايضا كنبغي نرحب بالسي المهدي، مرحبا بك سي المهدي معنا. شكرا لك سي ركراكي، وشكرا على الاستضافة أوسي. نعم مرحبا بكم. اذا يعني بداية نبداو بالاستاذة بديعة، بداية نبغيو من خلالك يعني تعرف المستمعين الكرام ويعني الفلاحة والكسابة بأهم المميزات الفلاحية اللي كتميز بهم هذه المنطقة اللي حنا متواجدين بها اليوم. السوق ديال 2 عين عودة كيتعتبر من أهم وأكبر الأسواق في هذه المنطقة، وذلك بحكم الرواج الكبير ووفرة في العرض من شتى المنتوجات الفلاحية، وذلك من خضر وفواكه، حبوب، أعلاف وماشية. فهو كيعتبر نقطة ديال التسويق مهمة لكل المنتوجات الفلاحية المحلية. وكذلك فإن المنطقة ديال عين عودة هي منطقة فلاحية بامتياز اللي كتشتهر بزراعة ديال الحبوب بكل الأنواع ديالها، وكذلك القطاني. هذا غير بطبيعة الحال تربية المواشي. نعم شكرا لك أستاذة بديعة. نمشي عند السي المهدي، أنت غادي تتكلم لنا على أهم يعني المنتوجات التأمينية اللي كتقدمها المؤسسة ديالكم بالنسبة للفلاحة والكسابة. فعلا في التعاضدية الفلاحية المغربية للتأمين مامدا تعتبر المؤمن الأول للفلاحة بالمغرب وشريك استراتيجي له، بحيث تضع مامدا رهن شركائها ومنخرطيها مجموعة من المنتوجات التأمينية الموجهة حصريا للفلاح. ونذكر منها على سبيل المثال تأمين حوادث الشغل للعمال في الضيعات الفلاحية الذي يضمن تسديد النفقات الطبية والصيدلية، التعويض اليومي في حالة التوقف عن العمل، إيراد سنوي في حالة العجز الدائم، تأمين المسؤولية المدنية للفلاح، والتأمين على الوفاية الماشية من خيول وأبقار، تأمين حريق المحاصيل الزراعية والأعلاف والضيعات الفلاحية، تأمين المخاطر الصناعية، تأمين السرقة، تأمين المحاصيل الزراعية ضد المخاطر المناخية، تأمين السيارات والجرارات الفلاحية وآلات الحصاد والشاحنات، وتأمين الاستشفاء بالنسبة للفلاح والعائلة ديالو. نعم أستاذة بديعة، يعني كيتزامن التواجد ديالنا اليوم بسوق 2 عين عودة، يعني خصوصا أننا في فصل يعني في الموسم ديال الحصاد تبارك الله، من خلال يعني المحصول اللي كان كيبين على أنه كان واحد الموسم فلاحي جيد بسبب يعني الظرفية المناخية الملائمة، بحكم يعني انتظام ديال الأمطار، وأيضا يعني كان واحد الجو ملائم اللي خلى هذه المحاصيل الزراعية تكون جيدة ووفرة. نبغيوك يعني تكلمي لنا في هذا الإطار وتشرحي يعني لجميع العموم الفلاحين التأمينات ديال المحاصيل الزراعية ضد المخاطر المناخية. نعم سي ركراكي، بحال اللي كنعرفوا جميع في الميدان الفلاحي كيمثل حوالي 15% من الناتج الإجمالي المحلي، بحيث أنه كيتعتبر من الركائز الأساسية للاقتصاد الوطني. غير أن بعض المرات التقلبات المناخية كتشكل إحدى المخاطر الرئيسية على هذا القطاع، ويمكن لها تسبب تراجع في المردودية. لهذا السبب بادرت التعاضدية الفلاحية
بوضع منتوج رهن إشارة الفلاح يسمى التأمين ضد المخاطر المناخية. هذا المنتوج كيأمن زراعة الحبوب بما فيها القمح الطري، نعم، القمح الصلب، الذرة والشعير، نعم، وكذلك زراعة القطاني بما فيها الفول، العدس، الجلبانة، الحمص واللوبيا، وكذلك النباتات الزيتية أي نوار الشمس والكولزة. نعم. المخاطر اللي مؤمن عليها في إطار هذا المنتوج هي الجفاف، البرد أو بحال اللي كيعرفوه الفلاحة التبروري، الصقيع، الرياح القوية، العواصف الرملية وفائض المياه. بالنسبة للتواريخ ديال الاشتراك في هذا المنتوج هذا كيبدا ابتداء من فاتح شتنبر نعم. إلى 15 دجنبر بالنسبة للزراعات الخريفية، وكيمتد حتى ل 28 فبراير بالنسبة للزراعات الربيعية. نعم. فيما يخص المبلغ ديال الاشتراك فهو كيتراوح ما بين 16 درهم حتى ل 399 درهم، وذلك على حسب المستوى المختار من طرف الفلاح. نعم. بالنسبه نزيد ندقق اكثر بالنسبه للثمن ديال الاشتراك، فبحال اللي كنعرفوا فان المغرب مقسم لثلاثه ديال المناطق جغرافيه، المناطق ذات المردوديه المنخفضه، ومناطق ذات مردوديه متوسطه، ومناطق ذات مردوديه مرتفعه. نبداو بالمنطقه الاولى وهي ذات المردوديه المنخفضه. هنا كيبلغ الثمن ديال الاشتراك 16 درهم. نعم. والقيمه ديال التعويض الى تثبت ان المنطقه مدروره كيوصل ل 600 درهم. نعم. بالنسبه للمنطقه الثانيه اي ذات المردوديه المتوسطه في المبلغ ديال الاشتراك هو 22 درهم للهكتار بطبيعه الحال، والثمن ديال الضمان المبلغ ديال الضمان كيوصل ل 900 درهم للهكتار. نعم. بالنسبه للمناطق ذات المردوديه المرتفعه فهنا الفلاح عنده الحق يختار ما بين ثلاثه ديال المستويات. المستوى الاول الثمن ديال الاشتراك ديالو 26 درهم للهكتار، والمبلغ ديال التعويض كيوصل ل 1450 درهم للهكتار. بالنسبه للمستوى الثاني الثمن ديال التامين 199 درهم للهكتار. نعم. والضمان 2900 درهم للهكتار. المستوى الثالث الثمن ديال التامين ديالو 399 درهم للهكتار، والتعويض 4350 درهم للهكتار. وهنا نبغي نشير ان هذا المنتوج هذا فهو مدعم من طرف الدوله. نعم. النسبه كتوصل ل 90%. نعم. يعني هذا فيما يخص الحبوب والقطاني، يعني واش كاين يعني شي تامين ديال الاشجار المثمره السميدي؟ بعد التجاوب الكبير للفلاحين والنجاح الذي حقق تأمين المتعدد المخاطر المناخية بالحبوب والقطاني والنباتات الزيتية، إذ بلغت المساحة المؤمنة 1,000,000 هكتار على الصعيد الوطني، يأتي الدور على الأشجار المثمرة. نعم. في هذا السياق طلقت وزارة الفلاحة الصيد والصيد البحري برنامج الضمان لتغطية الأشجار المثمرة ضد المخاطر المناخية، ويتم تمويل هذا البرنامج من طرف الدولة والفلاحين وتدبيره من طرف التعاضدية الفلاحية المغربية لتأمين مامضة. نعم. بالنسبة للأشجار المعنية بهذا الضمان فهي التفاح، الإشجار، السفرجل، وكذلك المشماش، الخوخ، البرقوق، الشهدية والكرز والحوامض، اللوز، الزيتون، الرمان والتين. نعم. بالنسبة لثمن الاشتراك فهي في هذا العقد فهو مدعم من طرف الدولة، وتصل نسبة الدعم إلى 70%. بالنسبة للمساحة الإجمالية المضمونة أقل من 20 هكتار، 60% لأكثر من 20 هكتار، وأقل من 50 هكتار 50% لأكثر من 50 هكتار. ونشير إلى أن التصريح بالضرر يكون بشكل فردي من طرف الفلاح المؤمن إذا وقعت شي حادثة عنده. نعم. شكرا لك سي مهدي. نرجع عند أستاذة بديعة. كيف قلنا بأننا نحن في الموسم ديال الحصاد، وكنعرفوا بأن موسم الحصاد كتكون الحرارة وكتكون المحاصيل الزراعية مهددة بشكل كبير يعني بالحريق، كيف ما حدث مؤخرا بإحدى يعني المناطق بنواحي مدينة فاس. فشنو أعدت يعني المؤسسة ديالكم لحماية الفلاح ضد مخاطر الحريق؟ كنشكرك سي ركراكي لانك جبتي هذا الموضوع هذا. بالفعل فالمغرب ولله الحمد كيعرف هذا الموسم سنه فلاحيه جيده. الحريق يعد من المخاطر اللي كتهدد الفلاح، ولهذا فالتعاضديه الفلاحيه كتوفر مجموعه من التامينات ضد الحريق، نذكر مجملها فيما يلي. حريق الضيعه الفلاحيه، هذا التامين كيغطي الاضرار الناجمه على الحريق اللي يمكن انه يلحق بالمزرعه، وكذلك يشمل هذا التأمين تغطية الأضرار اللي يمكن لها تلحق بالجيران والأغيار ديال الفلاح. نعم.
نذكر كذلك حريق المعدات الفلاحية. هذا التأمين كيغطي جميع الأضرار الناجمة على الحريق الآلات الفلاحية بما في ذلك الجرارات الفلاحية، آلات الحصاد، آلات حصاد قصب السكر، أي جميع الآلات ذات محرك اللي كتستخدم في الزراعة أو في الغابات. نذكروا نوع آخر كذلك ديال الحرائق اللي كتضمن التأمين ديالو تعرض ديال الفلاحية، هو حريق ديال المحاصيل. هذا المنتوج كيضمن التأمين ديال المحاصيل ضد الأضرار الناجمة على الحريق، وكيشمل الأضرار اللي كتلحق المحاصيل قبل الحصاد أو أثناء مرور آلات الحصاد في الحقل، الأضرار اللي كتلحق بالمحاصيل المجمعة في شكل كومات. وللمؤمن الحق في اختيار الفترة التأمين كتراوح ما بين 2 و 3 ديال الأشهر، وهذه فترة كافية لأن فترة الحصاد هذه فترة كافية لأن الفلاح كيكون مؤمن 100%. بالنسبة للنوع الآخر ديال تأمين الحريق كنوجدوا حريق التبن والأعلاف. هذا التأمين هذا كيضمن التعويض عن الأضرار الناجمة عن حريق في التبن والأعلاف، سواء إذا كانت داخل مبنى أو مجمعة في شكل كومات. نعم، شكرا لك أستاذة بديعة. رجع عندك سي مهدي. كيف ما يعني من خلال الجولة اللي قمنا بها هنا بسوق 2 عودة اكتشفنا وعنا أن كاين واحد الرحبة كبيرة. هادشي اللي كيدل على أن المنطقة كتميز بتربية الماشية من أبقار وخيول ويعني وغيرها من يعني المنتوجات الحيوانية الأخرى. فنبغيوك تفضل وتشرح يعني لجميع الكسابة والفلاحة أهم المنتوجات التأمينية ديال المؤسسة ديالكم بالنسبة للوفيات الماشية والأبقار والخيول. شكرا على السير قراق على السؤال، حيت بصح بزاف ديال الفلاحة عندنا في هذه المنطقة تيهمهم هذا التأمين، ولذلك وضعت التعاضدية الفلاحية المغربية للتأمين رهن إشارة كل مربي أبقار وخيول لتأمين وفيات الماشية الذي يمكنهم من حماية قطيعهم ضد الحوادث والأمراض التي تؤدي إلى الوفاة، حيث يتم التعويض بنسبة 85% من قيمة الحيوان المؤمن في حالة وفاته، سواء كانت هذه الوفاة ناتجة عن حادثة أو أثناء عملية الولادة أو بسبب مرض من الأمراض غير المعدية قانونا أو تعرضه لصعق كهربائي أو في حالة الذبح المسموح به من طرف الممضى أو السلطات الصحية أو الطبيب البيطري. كما يمكن التعويض عن الوفاة الناتجة عن خضوع الحيوان لعملية جراحية قصد إنقاذ حياته، وكذلك حالة الوفاة أثناء نقله لمسافة تقل عن 50 كيلومتر عن مكان الضيعة. نعم، أستاذة بديعة، شنو هي شروط الكتاب في التأمين؟ بالنسبة للشروط ديال الاكتتاب في هذا التأمين هذا، فهي أن السن ديال الحيوان كيخصو يكون ما بين 8 أشهر و 12 سنة بالنسبة للأبقار، وما بين 6 أشهر و 16 سنة بالنسبة للخيول. يجب كذلك أن تكون الحيوانات معلمة أو مرقمة، مع وجوب الإدلاء بشهادة طبيب بيطري كتأكد أن الماشية في صحة جيدة. وهذا التأمين هو مفتوح في وجه جميع الكسابة من مربي الخيول والأبقار الحلوب أو لا أبقار التسمين، سواء كأفراد أو لا كمجموعات مهنية كالتعاونيات الفلاحية على سبيل المثال. نعم، يعني تكلمنا بما فيه الكفاية يعني على الشق الاقتصادي بالنسبة للفلاح والتأمينات المواكبة ليه. يعني السي المهدي، فماذا يعني على الشق الاجتماعي بالنسبة للفلاح، المنتوجات التأمينية اللي كتقدمها المؤسسة ديالكم بالنسبة للفلاح في هذا الصدد؟ بالنسبة لهذا الصدد التعاضدية الفلاحية صوبت الفلاح واحد المنتوج اللي سميتو استشفاء الفلاح، وكيف ما سبق لنا الذكر فالتعاضدية تعتبر شريك الفلاح، ولهذا فإن أولويات ديالها حماية الفلاح وكذلك الأسرة ديالو. ولهذا قامت التعاضدية الفلاحية المغربية بابتكار مجموعة من الضمانات الصحية عن طريق تأمين استشفاء الفلاح الذي يهدف إلى تعويضات يومية مع الاستفادة بنسبة 90% من مجموع تكاليف الاستشفاء في الصحة والمستشفى نتيجة مرض أو حادثة يتعرض لها الفلاح المؤمن أو أحد أفراد أسرته الموجودون تحت رعايته. نعم، تفضل. امتيازات هذا التأمين: قيمة الاشتراك ابتداء من درهم اليوم، تعويضات ابتداء من أول أيام الاستشفاء، مصاريف النقل بسيارة الإسعاف للمصحة أو المستشفى الأقرب هي أيضا مؤمنة.
وهادشي تنظن من اهم الحوايج اللي تيحتاجهم كاع الفلاح في هذه الظروف. وشكرا. نعم أستاذة بديعة، غادي تكلمي لنا على بواحد الشكل مفصل على هاد التعويضات وشروط اكتتاب تأمين استشفاء الفلاح عند المؤسسة ديالكم. بالنسبة للشروط ديال الاكتتاب في تأمين استشفاء الفلاح عند مامدا، فإن هذا المنتوج هو مفتوح في وجه عموم الفلاحين وأفراد الأسرة ديالهم بلا استثناء، والذين كتراوح أعمار ديالهم ما بين 18 و 65 سنة. أما التعويضات فهناك نوعان. أولا التعويضات اليومية، بحيث يستفيد المنخرط في استشفاء الفلاح من أداء تعويضات يومية على الاستشفاء الطبي أو العمليات الجراحية في المستشفى أو المصحة داخل المغرب أو خارجه، وكتراوح القيمة ديالها من 100 درهم إلى 1000 درهم لليلة. نعم. النوع الثاني ديال التعويضات هي التعويضات الإجمالية عن تكاليف الاستشفاء. في هذا الإطار كتمنح التعاضدية الفلاحية مامدا للمنخرط تعويضات تصل ل 90% أو الالتزام بالتحمل بنفس النسبة عن مجموع تكاليف الاستشفاء الطبي أو العمليات الجراحية الناتجة سواء عن مرض أو حادثة، وذلك في حدود السقف المتفق عليه في عقد التأمين عند الاكتتاب، وقد يصل هذا السقف إلى حدود مبلغ 100,000 درهم سنويا. نعم، شكرا لك بزاف أستاذة بديعة. كلمة أخيرة بالنسبة للفلاحة والكتابة اللي كيسمعوا لنا اللحظة. شكرا سير كراكي. نبغي فقط الإشارة فالتعاضدية الفلاحية مامدا هي دائما مع الفلاح. المكاتب الجهوية ديالنا هي دائما مفتوحة أمام جميع التساؤلات ديالهم والاستفسارات ديالهم، فبمجرد المعرفة ديالنا بوجود حاجة للفلاح لضمان معين أو لتأمين معين إلا وكنصارعوا بوضع منتوجات التأمين المناسبة لحماية شاملة للفلاح والممتلكات ديالو والأسرة ديالو. نبغي كذلك نذكر أننا متواجدين في جميع الأسواق المغربية بصفة مكثفة، وذلك للتقريب من الفلاح والتوفير باش نوفروا عليه العناء ديال السفر أو التوجه حتى للمكتب الجهوي اللي قريب له. فإحنا دائما متواجدين باستمرار في جميع الأسواق المغربية للقرب من الفلاح. وشكرا سير كراكي. العفو أستاذة بديعة. سي مهدي الورديغي، كلمة أخيرة. كلمة أخيرة سنقول لكم سيدي بأن التعاضدية الفلاحية راه هي المؤمن الرئيسي للفلاح في المغرب، وبحال اللي قالت مدام بديعة راه حنايا موجودين في كاع الأسواق الأسبوعية ولوندا السمعة ديالها معروفة، وحنا هنا راه إشارة الفلاحة موجودين تقريبا في كاع المدن، وراه أغلبية الفلاحة يعرفوا المكاتب ديالنا الجهوية. وتنشكركم على الاستضافه ديالكم وعلى المجهود اللي تديروا باش توصلوا هذه المعلومات للفلاحه وتوصلوا الكلمه ديالنا للفلاحه والكلمه ديالهم تتوصلوها لنا. وشكرا على السير. نعم، الشكر موصول لكم على كل هذه المعلومات اللي مديتوا بها عن الفلاحه والكسابه اللي كيسمعوا لنا عبر اثير اذاعه ميدينا اف ام. مستمعينا الكرام، اخوتي الفلاحه اخواتي الفلاحات، وصلنا لنهايه حلقه اليوم من برنامجكم جوله في الاسواق المغربيه. ما بقى لي الا نشكر السي محمد المدغري اللي رافقني في الاخراج، وهذا محدثكم جواد الركراكي كيتمنى لكم بقيه اوقات ممتعه على امواج اذاعه ميدينا اف ام. تهلاو في راسكم والسلام عليكم. قدمت لكم جولة ميدينا اف ام في الاسواق المغربيه برعايه مامدا.